الغنمة بوري على ولادة، بوريا خلاص بدا كيعود معاه بزاف مع زنيطة عند ولاد بوريا معذبة. بوريا الله يسهل عليها. شوف القطة والدة هنايا، شوف غلمة والدة والقطة والدة هنايا، شوفها القطة والدة من تحت، القطة والدة من تحت هادي شي قطة ولدت هنايا في الروه هنايا عاودها. بوريا ولدت هنايا مع غلمة الصاد ولاد. البوبرية كتبغي تطلق هي تدفع والو، قال هي تدفع البوبرية كذا ما كنعرفش نعاونها ولا شي حاجة. كيفاش نعاون؟ ما كيقولك سيبها البوبرية كتبلاد الراس، يعني كتسمى بلا ما تعاون. يلاه البوبرية لا يجي تعرف الأم يا في الكسيبة يا في يتعذبوا في الولادة خير. هي كتبدا تبارك الله يخرجها وبدا يخرجها. تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله، لا اله الا الله، تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله. خارج تبارك الله، خارج تبارك الله، سير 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 دي سير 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 سير، خارج خارج خارج، اخرج اخرج تبارك الله، اخرج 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 تبارك الله، اخرج اخرج، سير سير سير. تبارك الله تبارك الله، لا اله الا الله. تبارك الله ولدت طوريا بلا يدا بدون معاونة. سبحان الله، يخلق الله ما يشاء، لله في خلقه شؤون. أول مرة نحضر على الولدانة مباشرة، ها هي في هاد الغلمة ديالي الطبرية. الطبرية هادي هاي كتلحس الطبرية. تبارك الله تبارك الله، ها هو أول مولود إن شاء الله يوم الجمعة 27 مارس. ها هو ولدنا كيشبه باباه سبحان ريف. سبحان الله، تشوفها الأم كيش كتعاني في الولادة ديالها، يا في الحيوان يا في الإنسان. الأم ما كتعوضش أخوتي. تبارك الله. صافي، المهم خليها قبوريه دابا ولدت، استراح مع راسها.